السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا درس جديد باللغة الألمانية إن شاء الله الرحمن الرحيم. سنقرأ عليكم كلمة بالألمانية وكلمة بالعربية الفصحى. واحد القلم ورقة باش اللي قلتها تكتبوها باش نبقاو عاقلين عليها كاملين، كلنا راك حنا كنتعلمو. Ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen. عندي صداع. عندي صداع. بحال بغيت تقول عندي صداع في الرأس كنقول Ich habe Kopfschmerzen. عقلوا عليها. Ich habe Bauchschmerzen. Ich habe Bauchschmerzen. عندي ألم في البطن. عندي ألم في البطن. Ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Bauchschmerzen. Ich habe Bauchschmerzen. بغيت نقول لشي واحد أشكرك. Ich danke dir. Ich danke dir. Ich danke dir. شكرا لك. Ich danke dir. شكرا لك. لا بغيت نقول لشي واحد أنا أساعدك. Ich helfe dir. أنا سأساعدك. أنا سأساعدك. Ich helfe dir. Ich helfe dir. Ich helfe dir. أنا سأساعدك. Ich helfe dir. Ich hasse dich. أكرهك. إذا بغيتي تقول شي واحد أنا أكرهك. Ich hasse dich. Ich hasse dich. Ich hasse dich. شكرا لكم. هادو خمسة ديال الكلمات حنا تعلمناهم دابا، نعاودوهم نرددوهم. شوفوا الفيديو 4 خطرات 5 خطرات، عاودوه وكتبوا الكلمات بشي ورقة وستيلو، وقت ما عاودتوهم تشوفوا الفيديو تعاودوا الفيديو تقولوها 4 خطرات 5 خطرات، غتستافدوا غادي تتعلموا إن شاء الله الرحمن الرحيم اللغة الألمانية. شكرا لكم وإلى اللقاء في درس مقبل إن شاء الله.